بس شيخ علاء يعني أنا صراحة ضدك بنقطة. أنت تقول أهل نعم. الشام، بس احنا والله يا شيخ علاء مو معقولة تعمم. يعني والله نحب سيدنا الحسين ونحب آل البيت، يعني مو مو لغة انا التعميم يعني. لا لا، مو لغه تعني. شوف، انا اي سني يقول لي احب اهل البيت لسانا جريء، بس اذا راح اطبقها لك على ارض الواقع ما راح توقف. هسه راح اقول لك انت تحب اهل البيت. والله أحبه. زين. من العقل اللي يحب شخص يبغض اعداء هذا الشخص، يعني تبغض اعداء اهل البيت صح؟ أكيد. وتبغض الذي يسب اهل البيت صح؟ طبعا. وتبغض الذي يقاتل اهل البيت صح؟ طبعا أنا أعرف إيش تريد تقول يا شيخ علاء. لعن الله من قتل الحسين ومن شارك في لا قتله ومن لا، عوف أمر. الحسين، لا لا، عوف الحسين. وحده وحده. انت تكره الذي يسب اهل البيت صح؟ صح صح. يلا، عندك معاويه في صحيح مسلم امر بسب علي بن ابي طالب. تبغى تحب علي؟ شنو موقفك؟ وين هاي؟ الروايه موجوده في صحيح مسلم. معاويه قال لاحد الصحابه، قال له ما بالك لا تسب ابا تراب. قال له شلون اسب ابو تراب وان رسول الله قال فيه ثلاثه امور. هذا معاويه يامر بسب علي بن ابي طالب. لا حول ولا قوة والله يا شيخ زين. علاء. أنا كنت يعني زين. ضايع وأنت فوتتني بالحيط مثل ما نقول زين، لا، إحنا مو احنا بالشام. مو احنا جاي نقول، انتم تقول احنا نحب اهل البيت، بس ما يطبق على ارض الواقع ما راح يلقى شيء لاهل البيت. معاويه قاتل علي بن ابي طالب في معركه صفين، وقتل عمار بن ياسر. ورسول الله قال عمار بن ياسر، اللي رسول الله قال صبرا يا آل ياسر إن موعدكم الجنة. رسول الله بعد قال لعمار بن ياسر تقتلك الفئة الباغية. وفي كتب السنة والشيعة عمار بن